احنا براسنا كلاعبين والله ما عارفين الخلل فين كاين. حاجة وحده اللي غادي نقدر نقول لك هو الحاجة اللي قلتها غتكون قليله في حق هاد الجماهير اللي تتجي في هاد الشتا وفي هاد البرد ومديبلاسيه، سواء من كازا سواء من اي مدينه، انهم باش ياخذوا 3 points. ما كتبش، تنقول لهم خير. هذه هي الفرصة ان البنادم المكتب مسير ولا المنخرطين انه يكون واحد جامع العام اللي يبنيو الفريق ان شاء الله للعام الجاي. حنا ما غنبخلوش على الفريق حتى لاخر جولة ان شاء الله، وغادي ندخلوا ونتقاتلوا، حيت فريق الوداد اللي عشنا معاه بزاف ديال الحوايج، خدينا معاه بزاف ديال الالقاب. هاد الجماهير هذه اللي ساندتنا من منذ البداية حتى النهاية تنبغي نشكرهم. اي حاجة نبغي نقولها في حقهم قليله. كما تشوف شو الجو كي داير وجايين وال risque والطريق باش انهم ياخذوا 3 points، ما كتبش. مشكورين اللاعبين على المجهود اللي قدموا، وتنتمناو ان شاء الله اللي جاي يكون احسن ونعوضوا اليوم 3 points ديال اليوم، ونتمناو خير ان شاء الله. عدد من الجماهير كيقولوا بان ال vestiaire ديال الوداد ما يعني كاين مشاكل، كاين انت يعني كلاعب ديال الفريق واش؟ لا بالعكس، لا بالعكس، كما تيعرفوا الجميع كاملين ان حنا عائله، وبالعكس فاش تيكونوا تعادلات تيكون خسران c'est normal، تتكون الفرقة شوية مهزوزه، ما تيكونش اللعب في moral مزيان، تيبغي ديما انه يقدم الافضل. تتلعب فريق الوداد راه ما تلعبش انك باش غتصوفي الفريق، تتلعب انك باش تاخذ les titres. ما كتبش اليوم باش ناخذ 3 points، غادي نحاولوا اننا نعاودوا نزيدوا نخدموا ونجتهدوا، وغادي نبقاو نتقاتلوا ان شاء الله حتى الدورة الاخرى باش نخليو الفريق في واحد المرتبة اللي مزيانه، وتكون كما قلت لك ان شاء الله السنة الجاية انهم ان شاء الله يبنيو واحد الفريق اللي يقول الكلمة ديالو ان شاء الله وينافس على الالقاب اللي غيكونوا، حيت كاينين عده واجهات السنة الجاية. تنطلب من الجماهير انهم يزيدوا يصبروا شوية ويزيدوا يساندونا، والعام الجاي ان شاء الله راه غتكون فريق اللي غيكون في.